نوصل يا جماعة لواجبنا العملي. أول حاجة، أي بيئة بتدمر هيبة القرآن في نفوس الناس لازم نرصدها مباشرة. لازم إن احنا ما ينفعش يا جماعة الحاجات دي تعدي على المسلمين خلاص. ما ينفعش إن احنا نشوف منظر في فيلم أو في مسلسل بيجيب القرآن بشكل معين وما نرصدش هذا الموضوع ونكلم الناس خلي بالكم القرآن مش كده، القرآن عشان يحكم، القرآن عشان ينذر الناس، القرآن عشان يخرج الناس من الظلمات إلى النور. الحاجة التانية يا جماعة، مع أهلنا وولادنا في البيوت، مع زوجي مع زوجتي، لازم نبدأ يا جماعة نتعلم تفسير مع بعض. لازم ان احنا نتكلم مثلا عن الجزء 30 ومعاني اللي فيه، نتدبر الآيات. لازم نبدأ مع بعض نتكلم على أهمية هذا القرآن المسلم، وان ده حياتنا يا جماعة، القرآن ده حياتنا. ناخد حتى يا جماعة تفسير مبسط للقرآن. الحاجة التالتة، زي ما بنفكر ان احنا نجيب مدرسين وبندي دروس ونودي ولادنا عشان نعلمهم حاجات يعني تبدو ان هي مش مؤثرة في أرض الواقع أو مش فعالة في أرض الواقع، أو الناس بتطلع من المدارس والجامعات ما بتشتغلش أصلا بيها. طب ما نجيب شيوخ يا جماعة ثقات طبعا وناس أمينة وتؤتمن في العلم وفي الأخلاق عشان تعلم ولادنا الدين في البيوت، يعلموا القرآن، يعلموا السيرة، يعلموا الفقه، يعلموا العقيدة. طيب يا جماعة، احنا في قناة الراشدون إن شاء الله رب العالمين، والله عز وجل يعيننا على هذا الأمر إن شاء الله. هنتحرك إزاي؟ احنا هنتحرك بشكل متدرج جدا مع القرآن. هنبدأ وكأن في شخص غير مسلم يريد أن يتعرف على هذا الكتاب المعجز، فبيبدأ يتصفح صفحات القرآن وسور القرآن، يقرأ ويتدبر ويحاول يستخلص المعاني. أو كأن شخص مسلم لكن علاقته ضعيفة جدا بالقرآن وقرر ان هو يقوي هذه العلاقة، فهتكون البداية اننا نتحرك وكأننا فعلا ما عندناش اي معلومة عن التفسير او اي معلومة عن هذا الكتاب غير ان احنا نتدبر هذه الايات ونستشعر عظمة الله عز وجل اللي انزل هذا الكتاب. بعد كده نتدرج، نبدأ نعرف معاني الكلمات، نبدأ نعرف تفسير كامل ونخلصه مع بعض بإذن الله سبحانه وتعالى، وبعدين نرتقي في العلاقة مع القرآن لحد ما نوصل إننا في النهاية نكون أكثر عمق وقوة وفهم لآيات القرآن الكريم وسور القرآن الكريم. هنشعر يا جماعة بالإعجاز والإبهار لما نلاقي إن كل سورة هي معجزة في ترتيب آياتها، معجزة في ترتيبها في المصحف، معجزة في علاقتها بالسورة اللي قبلها والسورة اللي بعدها. قد ايه يا جماعة هيكون تعلقنا بالقرآن لما نعرف ان في ملامح عامة واهداف اساسية لكل سورة، وان المقدمة بتاعت السورة وايات السورة والخاتمة للسورة بتخدم هذا الهدف الاساسي وهذه الملامح العامة. حتى يا جماعة القصص اللي بتروى داخل كل سورة بتروى بسياق معين وبكلمات معينة بتخدم هذا المعنى وهذه المحاور الأساسية اللي موجودة في السورة. ساعات بتأثر فينا آيات بشكل قوي جدا وبنسمعها أو نقرأها فنتأثر ونبكي من خشية الله عز وجل. بإذن الله سبحانه وتعالى التأثر المرة دي يا جماعة هيكون أكبر بكتير جدا. احنا هنتأثر بصور كاملة بآيات كتيرة جدا داخل كل سورة. مع كل حلقة ومع كل سورة هنلاقي نفسنا والله يا جماعة منتظرين بفارغ الصبر وقت قيام الليل، ان احنا نقف بين ايدين الله عز وجل لوحدنا نقرأ ونتدبر في آيات هذا الكتاب المعجز. هنب من عظمة الله عز وجل ومن عظم الآيات، وهتقف تقول الله أكبر لما تلاقي معنى قوي جدا لمس قلبك. روعة الآيات يا جماعة وتناسقها بالذات في قيام الليل شيء مبهر. هتبقى واقف وانت مش قادر تخلص الركعة، نفسك تكمل الركعة حتى لو بقالك وقت طويل جدا. والله يا جماعة ممكن تخلص سورة البقرة بالكامل في ركعة واحدة، ممكن تجيب البقرة وآل عمران والنساء في ركعتين. هتبقى مش قادر تسلم وتسيب الركعة من كتر الاستمتاع بعظم الآيات وتأثير الآيات في نفسك. ده إن شاء الله هدفنا في الراشدون في قسم القرآن، الله عز وجل يعيننا عليه بإذن الله سبحانه وتعالى. النهاردة اتكلمنا على نماذج منتشرة في التعامل مع القرآن الكريم. شفنا نماذج سلبية ونماذج شكلها حلو لكنها في الواقع مش مؤثرة ومش ده المطلوب مننا أصلا. اتعرفنا على أهداف القرآن وقلنا إن هو هداية ونور وحكم ما بين الناس. اتكلمنا عن واقعنا الأخلاقي والمجتمعي وإزاي إن واقعنا بيشهد إن احنا بعيد تماما عن القرآن. حطينا واجب عملي وقلنا إن احنا لازم نرصد أي شيء، أي كلمة، أي موقف بيدمر هيبة القرآن الكريم داخل نفوس المسلمين،
ونحذر منه مباشرة. لازم ان احنا نبدأ مع أولادنا ومع أهلنا في البيوت إن احنا نتكلم على التفسير، ونقرأ حتى لو كتاب تفسير مبسط. ندور على شيوخ عندهم أمانة فيهم ثقة في أخلاقهم وأمانتهم، يجوا يعلموا أولادنا العلم الشرعي في البيوت. اتكلمنا عن قناة الراشدون والحلم الطموح جدا اللي احنا نفسنا نوصل ليه بإذن الله سبحانه وتعالى في علاقتنا مع القرآن. ألا قد بلغت؟ اللهم فاشهد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الراشدون.